نقبل إن شاء الله البارت الثاني من الانتيتاسيف or drugs or cuff drugs. Peripheral antitussive peripheral cuff reflex inhibitors. بنزوناتيت هي عبارة عن شنو suppress the cuff reflex through the peripheral action. Benzonatate chemical related to the ester-linked class of the local anesthetic agent drugs. It work by anesthetize يعني ما اسوي نوع من anesthesia تخدير بالنسبة للبريفرال neural receptor citrate receptor in the lung. الادلت والادلت دوز هاي الموجودة مذكورة pregnancy category C. Inhaled local anesthetic مثل lignocaine والlidocaine has been shown to suppress the cough induced by inhaled capsaicin in non-smokers volunteers. عندنا excessive absorption of benzonatate in oral mucosa will result on rapid development of numbness of the mouth and the throat. يقول لك وجدون يسوون من numbness مثل التنمل بالنسبة للماوث والثروت. برينوكس دايازين هو عبارة عن بلوكينج يسوي بلوكينج بالبريفرال كف ريفلكس بوسنس لوكال انستيتينج انج بروكودايليتر افكت. others يقول لك الهوني ممكن التشستراب نانستيرويدال وجدوا the only non-steroidal associated with the common cold والcommon cold ممكن احنا نستخدم non-steroidal وجدوها يعني هاي الدراسة دا يبحثون عنها بالFDA وجدوها انه guideline تستخدم بعضها بالكف associated with the common cold. inhaled مثل إبراتروبيوم مثل inhaled corticosteroid كذلك ينطي. بالنسبة يقول لك يعني هذه الايجنات المهمه او يعني several agent بالنسبه يقول لك مثلا عندنا الهون العسل الى اخره من هذا من الايجنات المعينه. زين نجي على موضوع اهم وهي عباره عن الميوكو اكتيف دراج. هذا السلايد ايش راح اركز عليه يا جماعه؟ كل نوع ايش يسوي مثلا عندي الميوكولايتيك راح اخذ على كل واحد مثال والبقيه تقريبا نفس الامثله ونفس الفكره ونفس الافكت اختلاف شيء بسيط ولكن الفكره شنو واحده. الميوكولايتيك هذا اللي معناها دراجات من اسمع دراج يسموه ميوكولايتيك هي عباره عن الدراجات تسوي ديكريز ميوكس فيسكوزيتي تقلل اللزوجه مالت الميوكس. مثل ليش؟ اشهر اثنين مثل الان اسيتايل سيستين يختصروا NAC. هذا شيء يسوي بريك للداي سلفايد بوندز لينكينج ذا ميوسين بوليمرز يعتبر كانتي اوكسيدنت وكانتي انفلاماتوري افكت. ان اسيتايل اسيتيلين او ناسيتيلين هي عبارة شو يسوي؟ يزيد الكلورايد سكريشن اند بريك داون ذا دايسلفيد باوند. تقريبا هي كلها نفس الفكرة. باختصار شديد هي عائلة الميوكولايتيك هذا من الأدويات المذكورة. شو تسوي؟ تقلل الميوكس فيسكوسيتي. اكو ادويه يسموها بالبرتقالي ميوكو ريجوليترز تنظم تسوي ريجوليشن للميوكس برودكشن. مثال عليها الكاربوسيستين شو يسوي ميتابوليزم للميوكس برودكشن سيل انتي اوكسيدنت انتي انفلاماتوري افكت موديوليت ذا ميوكس برودكشن. تقريبا هذا اشهر اثنين الانسيتايل سيستين وكاربينوسيستين. هذا اللي اشهر اثنين واحد ميوكو ريجوليتر واحد ميوكو لايتيك. ميوكو كاينتيك مثل امبروكسول وبرونكو دايليتر والسرفكتانت ادويه ما تشد السطح وما شد يعني ادويه مصنعه نفس الستركشر مالت اللي يسوي سد سطحي باللنج فيزيد النوع يعني شو ما نقول يسوي نوع من فيزينيتي فراغ او نوع من الريلاكسبيليتي رفاهيه وماشي بالنسبه لللنج حتى تاخذ يعني البروبر فانكشن الها. الامبروكسول ستيميوليشن ذا سيرفكتنت برودكشن يحفز او صور ميوكوكاينتيك بدايه نعرفها شنو هي. يزيد الميوكوسيليار كليرنس باي اكتنج اون ذا سيليا تاثر على الكليرنس اللي بواسطه الميوكس بواسطه السيليا تاثر على من اسمها ميوكوكاينتيك تاثر على الحركه فذاك تشتغل على السيليا. السيليا مسؤوله عن يعني اكسبلوجن او
او عن شلون ما نقول احنا عن الاكزيستنج طرد الميوكس outside the body. فيسوي انهبيشن، يسوي ستيميوليشن للسرفكتانت برودكشن، ويسوي انهبيشن للنيورونال صوديوم شانل. اكسبكتورانت هي drugs that explosion the mucus and decrease cough reflex. يعني جوانفيناسين اشهر واحد شو اسمه stimulate the secretion and reduce the mucus viscosity. شو ما نقول احنا مقشعات هذا من اشهر الامور. زين اشهر ميوكولايتيك ميوكوجيتر ميوكوكاينتيك عندنا ان اسيتايل سيستين ان اي سي ميوكولايتيك ان انتيدوت فور باراسيتامول توكسيسيتي. هذا هم نركز عليها، حلوه هاي المعلومه. انتيدوت يعني اذا صار عندنا توكسيسيتي ويا الباراسيتامول ننطي ان اسيتايل سيستين وهو يعتبر ميوكولايتيك. ميكانيزم اوف ذا اكشن يسوي ديكريز بالثيكنس الفيسكوسيتي مال الميوكس برودكشن ان ذا لنج، بريك داون دايسلفيد بوندز ان ميوكوبروتين ميوسين ان ذا سبيوتم. يسوي بروتكت ذا ليفر باي مينتيننج اور ريستورينج glutathione levels. Use adjuvant therapy for abnormal mucus secretion, emphysema, cystic fibrosis, COPD. ممكن يستخدم بالبريفنشن بالديكريز ليفر دامج والباراسيتامول. قلنا انتيدوت بالنسبه للباراسيتامول توكسيسيتي، والدوزز مثل ما مذكوره هنا، واكو several similar compound. مثل ميثايل قلنا ان اسيتايل، هذا ميثايل سيستين، و ان اسيتيلين ان اسيستيلين وهو ليزين سولت. هذا كله يسوي افكتيف ديبوميرايز ميوسين بوليمرايز، وكلها تؤدينا باتجاه واحد هو شنو هو شو اسمه تقلل الفيسكوسيتي اوف ذا ميوكس. بالنسبه للايردوستيرين هو عباره عن ميوكولايتيك انتي اوكسيدنت ثيرابي، يحتوي على الاس سلفا هيدريل جروب. هذا ريليت شو اسمه ريليزد فولوينج فيرس باس ميتابوليزم. اكتيف ميتابولايت ميوكولايتيك انتي اوكسيدنت. ميكانيزم اوف ذا اكشن تكسر الدايسلفيد بوند، موديوليت ذا ميوكس برودكشن اند انكريز ذا ميوكوسيلولار ترانسبورت اكشن. والدوز مثل ما مذكوره. عندنا البروم هيكسين هو ميوكولايتيك اكسبكتورانت، يعني يقلل الفيسكوسيتي وبنفس الوقت مقشع. انتي اوكسيدنت بروبرتيز. ميكانيزم اوف ذا اكشن يقلل الفيسكوسيتي ميوكس سكريشن، ويسوي ديبوليمرايزيشن اوف ذا ميوكو بوليساكرايد لابريتنج لايبوزومال انزيم انديوس كوبس ووتر ميوكس سكريشن. اكسبكتورانت اكشن يعني يسوي نوع من الاكسبكتورانت مقشع. بريجننسي كاتيجوري دورنيز الفا. هم كذلك شنو هو هذا؟ هو عباره عن ريكومبيننت هيومن ديوكسي رايبونيوكلييز تايب 1. هو عباره عن انزيم يسوي كليفج للدي ان اي بريزنت ان ذا سبيوتم اند ميوكس، خاصه بالسيستيك فايبروسيس بيشنت ريديوس ذا فيسكوسيتي ان ذا لنج بروموتينج ذا كليرنس اوف ذا سكريشن. هذا الدورنيز الفا يستخدم اشهر شيء ويا السيستيك فايبروسيس، لان ده يسوي شنو كليفج للدي ان اي بريزنت ان ذا سبيوتم اند ميوكس، ويؤدي الى يقلل الفيسكوسيتي باللنج. الكاربوسيستين او الكاربو سيستين او الكاربوكسي ميثايل سيستين، كل هاي العائله وحدها هي عباره عن ميوكو اكتيف ايجنت، ميوكو ريجوليتر فور لونج تيرم، يستخدموها كلش مشهوره، ونوهنا عليها ادويه السي او بي دي، يعتبر كذلك كانتي اوكسيدنت وانتي انفلاماتوري ايجنت. اورال فورميليشن ما تقعد بريبريشن، يعتبر باللنج تشو والبرونكال سكريشن. الايفكت مالته على ذن الامرين. ميكانيزم اوف ذا اكشن يقول لك مو اكت دايركتلي اون ذا ميوكس ستراكشر بالتناقض ويا الاناسيتايل سيستين، ولكن شو يسوي هذا؟ يسوي انكريز بالنسبه للسينثيسيس اوف ذا السيالو ميوسين، هو عباره عن بورتا ستراكشر كومبوننت اوف ذا ميوكس، يسوي ريستورينج ذا فيسكو elastic properties of the mucus، يعني يشتغل على الفيسكو elasticity، يعني لزوجه وليونه بنفس الوقت. ويزيد الكلورايد transport across the airway epithelium which contribute toward the mucoregulatory action. يزيد الكلورايد يعني ده يشتغل على الميوكوريجولاتوري اكشن بالنسبه للايرواي ابيثيليوم. والدوز مالته مذكوره، والكاتيجوري سي.
زين امبروكسول قلنا هذا هو عباره عن ميوكولايتك او سكريتولايتك او سكريتو motoric drug that restore the physiological clearance mechanism of the respiratory tract, metabolite of bromhexine. Mechanism of the action: stimulate mucociliary transport rate by stimulation synthesis and release of type 2 pneumocyte surfactant. يشتغل على السد السطحي وهو عبارة عن anti glue effect by reducing the adhesion of the mucus to the bronchial wall and providing the protection against the infection and irritating agent. Potent inhibitor of a neuronal sodium channel. This property lead to development of lozenge to relieve the pain on the acute sore throat. كذلك يستخدم هذا كأنتي شو اسمه analgesic، يعني نقدر نعتبره انه يعالج البين اللي يصير ويا الاكيوت سور ثروت. والبريجننسي لازم تترك هذا الدراجز امبروكسول خلال الفيرست ترايمستر، والدوز مذكوره هم كذلك. نجي على الأدوية الإكسبكتورانت أشهر دواء الجوانيفيناسين. الفورمولا مثل ما مذكورات بالنص الأعلى من السلايد. نجي على الأهمية مالتنا واللي يهمنا، هو يعتبر كلش مبيعات OTC يعني over the counter. جوانيفيناسين no mucolytic but يسوي reduce the bronchial spasm surface tension، و sometimes combination with الانتيتاسيف يسوي increase بالفوليوم reducing viscosity of the bronchial secretion. يزيد مالته الحجم، يزيد الكمية مالته، ويقلل بنفس الوقت الفيسكوسيتي، ويقلل يزيد السيلياري موفمنت، وينكريز the efficacy of the cough reflex, facilitate the removal of the secretion. جوانيفيناسين له ميزة شنو؟ anti-convulsant properties, increase the analgesic effect of the paracetamol and aspirin, increase the sedative effect of alcohol, tranquilizer and anesthetic. ويعتبر كذلك كمصل ريلاكسنت، وكاتيجوري سي والدوزز مذكورة قبالنا. هذا شو اسمه، هذا فيما يتعلق او سمري بالنسبه وجدوب 2006 جايد لاينز بالتريتمنت اكيوت وسب اكيوت كف. كل واحد ليش بدنا نعطي كومباينيشن وشنو هو المشهور بالنسبه لكل واحد انواع من الكف. نرجو ان شاء الله نكون قد غطينا كل ما يتعلق بالكف اند انتيتاسيف ادركس. بالتوفيق ان شاء الله.